سلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم عندنا طبق الحريره تجي بنتها كالعسل، وعندنا طبق كراتان. في الحريره نحتاجو حبه بصل، حبه طماطم، زوج حبات زروديه، ونحتاجو كرافس، قزبر. وبالنسبة للتوابل نحتاجو حرور، راس الحانوت، كركم، سكنجبير والملح وملعقة طماطم مصبره. نقليو اللحم مليح مليح، ثم نضيفو البصل والطماطم، ونضيفو ملعقة كبيرة طماطم مصبرة، ونضيفو الملح حسب الذوق، ونضيفو التوابل. عندنا ملعقة صغيرة كركم، ملعقة صغيرة حرور، ملعقة صغيرة فلفلة حمراء وسكنجبير. نقليو مليح ومن بعد نضيفو الدرسة ونضيفو القزبر ونقليو مليح، ومن بعد كينا نمرقو بالماء، وكي طيب ونضيفو كاس تشيشة نكونو غسلناها من قبل، ونديروهم يطيبوا كامل مع بعض. كي نشوفوها طابت نطحنوها، ومن بعد نضيفوا لها جواحر، ونعاودو نزيدوا لها ملعقة درسه، ونضيفوا لها حبه جامبو، ونضيفوا لها قزبر، ونخلوها فوق النار حتى تعقد معنا، نطفيو عليها. ثاني نحتاجو 3 حبات بطاطا ولا 4 على حسب افراد العائلة تاعك. ونحتاجو في الصلصه نحتاجو حبه بصل نسكرفجوها، نقلوها مليح مليح، نضيفو لها نص صدر دجاج نقلوه مليح، من بعد نضيفو ملعقة طماطم مصبره، ونضيفو التوابل حرور، راس الحانوت، سكنجبير والكركم، ونخلطو. من بعد نضيفو لهم حبه طماطم مسكرفجه ونقليوهم مليح مليح، ثم نضيفو ملعقة درسة اللي هي الثوم والقزبر، ونخليها تتقلى مليح مليح. من بعد نديرو طبقة بطاطا، ندهنو المول تاعنا بالزبدة، ونديرو طبقة البطاطا مقلية طبقة أولى، ونضيفو لها صلصة بيشاميل. من بعد نزيدو لها الصوص اللي خدمناها، ونعاودو نديرو طبقة بطاطا، ونضيفو لها صلصة بيشاميل، ونديرو لها fromage râpé. صلصة بيشاميل احتاجينا ملعقة دهان، 2 ملاعق فرينة، خليهم يتحمصوا مليح، خلو الفرينة تحمص مليح مليح. من بعد كنا نضيفو كاس حليب. البنات خليكم على الفيديو. البنات ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد.